عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. ال période اللي فات وصلتني ياسر ميساجات من عندكم على فيديو ولا vidéo clip تاع نرمين صفر. عمر، علاش ما تعملش عليها فيديو؟ على خاطر ما نعرفهاش. فدخلت عملت recherche صغير، نلقى عندنا موهبة تونسية مدفونه، عندنا موهبة بالرسمي مش فايقين بها ولا كيفاش. شوفوا معايا فيديو. يا حبيبي، يا عيني، آه يا عيني، يا ليلي، يا مسهر عيني بنهاري وليلي، والله اشتقنا اشتقنا لعيونك يا مفارقنا وحياة عيونك. خلا هكا بالرسمي ياسر ياسر. تو normal هذه، تو هذاك الكل عندوه صغر، تفرفيش ومراهقه، ما علينا فيها. و normal تو تونس ولات هكايا، normal ولا الفن في تونس هكايا، مرة واحدة مصوره مع بغل، مرة تعري نعري نعري، مرة نعمل لك واحد، تو normal. اما يا خويا الكليب هذا يعطيك الصحه، vraiment vraiment يعطيك الصحه، حاجة خرا. تو عملها شنو خويا؟ ما ساعدنيش هكا، نخلص فيك باش تعمل غلط في المونتاج كيف هكا، مش معقول راه عاش خويا. سي بديتو من غيري. باهي سيدي، على مخلط تو انت normal لابس المريول هذاك تاع توري نوري وفرحانه به ياسر وتدزي في صدرك. انت normalement الغلطة هذيك بتاع توري نوري اللي احنا déjà مازلنا نعانوا فيها، تونس مازالت الاعراض نتاعها موجودة، انت ما تسامحش عليها روحك، تبقى تعمل في الخير طول حياتك وتعمل في الحاجات الباهيه باش تنجم تتجاوز على روحك وتسامح روحك، على خاطر كليب ياسر هكا بريقل صاحبي. شوف، هو الحق انا مانيش خبير في المشروبات الروحية، اما اول مرة نشوف واحد يشرب كيف هكا. ها معلم، مش بيك خلسانك ملشلش مقروض. شقو دقو آه دقو. اكا هو ايواش شدت صدرها. اما علاش؟ اسمع ساعة اعتبرني ما نفهمش بيسالش، اما نحب نعرف علاش، شنو وعلاش؟ ما هو لازمنا نفهم واحنا خاطر احنا مازلنا كي غير بسم الله، مازلنا كي غير على بابك، يلا لازمنا نفهم باش نجمو نربطو. علاش بالضبط؟ ايواش نفهمو تو. نرمين صفر، نرمين صفر، عايشة عطية، كادورين، نرمين اصفر. ايوه. اتباع الكلمات، عملت هكاك خاطر اتباع الكلمات. شقو دقو، لا ما تركبش. الاغراء، لا. صدرها يوجع فيها بالبلغم، ما نظنش. شوف ثماش تفسير منطقي للحاجة اللي عملتها هذه، أغبى حاجة تنجم تعملها هذه أكثر منها. ثم حاجات لازمنا نماركوهم بالباهي في الكليب خاطر باش نرجعوا لهم. ركزوا مع البنات اللي في l'arrière-plan. شقو دقو تغتا، ان شاء الله ما عندك شي سو. انا نرمينا وخويتي، علاش ما كنتي قاعدة في الكرسي لاباس عليك وعامله شخصية وكاريزما لروحك؟ علاش مطيشك وطولت الناس؟ وعلاش مبصعه هكاك تقولي الفخمه ملوحه؟ اش بيك اخويتي؟ ما كنتي قاعدة في الكرسي، اش بيك وقفتي؟ عليه عندك مفتول؟ كما قالت ماجدة الرومي، كلمات ليست كالكلمات. ما علينا فيها، تو هذيك تاع ميوعة وقلت تحية نعرفوها. اما ركزوا معايا على الخلفية، راهو اهم حاجة في الكليب هذه الخلفية نتاعو. اما حمد براس والديك براس امك فاش تعمل؟ شلختو بيه صاحبه كيفاش نادالو قال له اجي اجي راك كبير، راك كبير فاش تعمل؟ اجي صون قدرك. شادي يا شادي، تظهرش منهم بركة ولد عمي، يرحم عمي. عجبتكم ولد عمي، يرحم عمي. سامحوني. سحرني قدك وخيالك، سحرني قدك وخيالك، لكن ما ساحرني قدك وخيالك، قدك وخيالك، وانا منهم بالضبط. اي نسيت. اما علاش لوج علي في جيبك بالضبط؟ ما بالضبط فهمتش ولا كيك تبزنسوا في صدركم. سلام، اللي بربي ريتكم بكري في الكافيتيريا وحبيت نقول لك راهو محليك وقدك قدك قدك على باهي. لقطة الموسم، لقطة الصباط، اللقطة اللي تعرفت بها سندريلا الغبية، مجنونة سامحني. أنا في فيديوهاتي عمري ما قلت كلمة décalée، أما أنت يا شادي في لقطة الصباط هذيا مرخصك راجل، وأنت يا نرمين في الفيديو الجاي في الكليب الجاي وكلية صديقي. أمنيتي نفهم حاجة واحدة في الكليب، لا شق ولا دق ولا حتى شيء، les figurants اللي جايبينهم يصوروا فيهم كيفاش قنعوهم باش يجوا يصوروا الكليب، قديش عطوهم رشوة، كيفاش جابوهم، علاش؟ شوفوا مسكين الطفل هذا مستقبله ضاع. ديما نخمم فيك وانتي ما عملتليش حساب، كنت تمشي ربي يهنيك نبقوا على طول احباب. انا دي شق ودق. شفتوها اللقطة الأخرانية؟ مانيش باش نعلق عليها، مش على حاجة، على خاطر أنا فرحان إنه الكليب تم. voilà والله تم. هكاك شق ودق سي كمان تفرجتوا على الفيديو، باهي سيدي كان لاحظتوا أنا لا جبت لا كلمات لا صوت، علاش جبت فيهم؟ وهما أصلا مش موجودين في الغناية، ما ثماش لا صوت لا كلمات حتى شيء، ثم كليب حاجة ماسطه ماسطه لاسطه. يا نرمونة يا نرمونة والله حبيتك والله مش على حاجة، أما المرة الجاية عايش أختي تعملنا هكايا دويو صغير مع وليد النهدي، خلينا كي نخدموا ندبروا ريوسنا ندوروا الفيديو الدولاب شوية. عاد ما نوصيكش، هاي وصيته ساعة، اعمل كيما عملت مع الفيديو هذا، شفت هذيك les j'aime و les commentaires نحاهم، ما تخليش الشعب يعبر، يجي يعمل لك dislike، ما تعرف انت من الليشيات تخلص باش يكسروا الفنان اللي في وسطك، وما تنساش بربي تجاوب لنا على الكومنتات نتاع الجيش المعجبين اللي في الفيسبوك نتاعك. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنسوش تعملوا abonner على chaîne يوتيوب، تعملوا j'aime على ال page فيسبوك، تتفرجوا على الفيديوهات الاخرين. في اخر الفيديو حاب نحكي sérieux شوية، نوصل message للنبي صفر نقول لها حسبنا الله ونعم الوكيل فيك، وكما قال لك الطفل السوري ساخبر الله بكل شيء. سلام. Nothing can stop me, I'm all the way up.